حصل مرة هنودي فريق زانيت الهتون وخطابات الجريوة بالمدي قال العالم فريد عالم جماعة شعبي فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وكرم وعلمه من البيان ما لم يعلم وهدانا لخير الأديان وأفاض على قلوبنا بخزائن العلوم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه الذين بذلوا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله وبعد. يا أيها المستمعون الكرام اعلموا قال الله تعالى لكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام الآية. عن ابن عمر رضي الله عنه قال أقام النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة 10 سنين يضحي كل سنة الحديث. وعن جابر رضي الله عنه قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عيد الأضحى ولما انصرف أتى بكبش فذبحه قال بسم الله الله أكبر اللهم إن هذا عني وعمن لم يضح من أمتي الحديث. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من كان له سعة ولم يضحى فلا يقربن مصلانا. أيها الإخوان استمعوا أحب الأعمال إلى الله يوم النهر إحراق الدم فلذا تعلموا أحكاما وعلموه بفضل الله. أنا من طلاب الجامعة الهراء الإسلامية العبد فريد العالم رب اغفر وعلمنا ما لم نعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.